ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة هنكمل برمجة اللعبة. إن شاء الله هيكون آخر فيديو لنا النهاردة في لعبة البينج بونج. إحنا الفيديوهين اللي سابقين أول حاجة برمجنا البدل وخليناه يروح يمين وشمال. بعد كده تاني فيديو برمجنا الكورة وخليناها تغير اتجاهها وهكذا. فاضل إيه؟ فاضل إن أنا عاوزة لما الكورة تلمس البدل المفروض إن يكون في سكور بيزيد واحد وكده. طالما في سكور يبقى انا عاوز حاجه اخزن فيها السكور. يبقى انا عاوز صندوق اخزن فيه السكور بتاعي. يبقى انا عاوز اعمل ايه بالظبط كده؟ انا عاوز اعمل variables. هنيجي هنا عند الفاريبل ونختار make a variable ونكتب الفاريبل بتاعنا ونديله اسم معبر واللي هو السكور. انا ممكن اسميه اي حاجه ولكن انا بديله اسم معبر عشان يبقى زي ما احنا قلنا نتعود على الكلين كود. طيب، لو انا عملت كده هل في حاجه هتتغير؟ مفيش حاجة اتغيرت. ليه؟ لأني مبرمجتش، لأني ما قلتش للكورة إنك لما تلمسي البدل تزودي السكور بوان. يبقى نيجي هنا عند الكورة ونقول لها إني لما تاتشنج البدل تعملي إيه؟ تشانج السكور باي 1. هنختار هنا السكور. المفروض لو رنيت دلوقتي كل ما الكورة تلمس البدل السكور يزيد 1. تعالوا نشوف كده. زاد واحد، هتلمس تاني يزيد كمان واحد، وهكذا. دلوقتي لو الكورة وقعت هنا مفيش حاجة هتحصل. خلينا كده نشوف. لازم هتقع. مفيش حاجة حصلت. يبقى أنا عاوز أقول للكورة إنك لو وصلتي للبوزيشن ده أقفي. خلاص يبقى جيم أوفر بقى، أنت كده اللعبة خلصت. يبقى أنا بقول لها إيه لو. يبقى أنا عاوز إيه بالظبط؟ أنا عاوز condition statement، أنا عاوز جمل شرط. فنيجي هنا عند الكنترول ونختار الاف. انا عاوزه اقول لها لو الواي بوزيشن ايكوال كذا، انا خلاص انا عاوزاها تتحرك على اي حاجه من الاكس. اكس خلاص براحتها، لكن انا عاوزاها لما توصل هنا عند الواي خلاص تقف. يعني الواي مثلا بتساوي البدل هنا كام؟ 147. لو وصلت على اقل من 147 تقف. يبقى انا هقول هنيجي هنا عند الاوبريشن ونجيب اقل من، نكتب هنا سالب 147. وهنا ايه؟ هنا الواي بوزيشن. ليه قلنا ان احنا الاكس؟ انا مش عاوز الاكس، انا عاوز الواي بوزيشن. لما يحصل كده انت عاوز يحصل ايه؟ انا عاوز اللعبه تقف. ماشي، خلي اللعبه تقف. طب هخلي اللعبه تقف منين؟ قال لي هنا عند الكنترول عندي بلوك اسمها ستوب اول، يعني كل حاجه تقف. خلينا كده نشوف اللي هيحصل. كل حاجه وقفت، اللعبه وقفت تمام. طب ليه المفروض ان انا كل ما اضغط على الجرين فلاج السكور يبقى بزيرو؟ ليه ما بيبقاش بزيرو؟ يبقى لازم انا ابرمجها. اعمل ايه؟ هقول له لما اضغط على الجرين فلاج تخلي الفاريبل بتاعي اللي هو السكور زيرو. يبقى انا كده set my variables اللي هو مين؟ اللي هو السكور، تخليه بزيرو. لما كده نشوف بقى زيرو. انا واقف لان ايه؟ لان هو وصل لكام؟ لاقل من سالب 47. طب انا عاوزه لما يجي هنا يقول جيم اوفر يقول يبقى سبيك. هنيجي هنا عند السبيك واقول له all جيم اوفر. تمام. تعالى كده نشوف. لما يوصل تحت هيقول جيم اوفر. جيم اوفر. تمام. وبرضو انا عاوزه مثلا لما يوصل للجيم اوفر كده يعمل صوت كانه حصل اللي هو خسر او كده. هعمل كده. نيجي عند الساوند طالما بقول صوت، ونيجي مثلا عندي هنا ونختار صوت مناسب. تعالي كده نختار صوت مناسب. نيجي عند effect ونختار مثلا disconnected. تمام. بس احنا اخترناه. هنيجي هنا ونختار نحطه هنا كده. انا مش عايزين.
مش عاوزين اللي هو باسكت بول بارس دي. تعالوا نشوف كده اللي هيحصل. Game over. انا عاوزاها تعمل الصوت الاول وبعدين تقول جيم اوفر، صح؟ مش ده الترتيب المنطقي بتاع اي لعبة؟ تعالى كده نشوف. Game over. تمام ماشي. آم، طب انا عاوز ال البول لما تخبط في البدل تعمل صوت. هعمل كده ازاي؟ هنيجي هنا عند الساوند، نختار ساوند مناسب. تعالى كده نشوف. ده ممكن يكون انسب من اللي احنا عاملينه، انسب من الديسكونكت. حاساه احسن. تعالوا نغيره. ايه عاوزين ايه؟ كنا قلنا عاوزين لما الكرة تخبط في البدل تعمل صوت. ده لطيف شوية ده. ممكن نختار ده. هنقول لما تعمل تاتشنج هتعمل صوت، وبعدين تزيد واحد. تعمل صوت الأول، بعدين تزيد واحد، بعدين تغير اتجاه. لا مش اللوز، عاوزين اللي هو باسكت بول. تعالى كده نشوف. Game over. تمام. طب انا ممكن اخلي مثلا ان مثلا لما توصل السكور ل10 تغير المستوى، صح؟ مش احنا كنا بنعمل الالعاب اللي هي على الكمبيوتر زمان دي، كنا كل شويه الخلفيه بتتغير بحيث ان هو ايه، بتحول من ليفل لليفل. هعمل كده ازاي؟ هنيجي نبرمج الباك جراوند. هنبرمجها مع بعض كده واحده. تعالوا نبرمجها مع بعض. انا عاوزه اقول له لما الخلفيه تتغير، لما السكور مثلا يكون 5 تغير الخلفيه، تكون 10 تغير الخلفيه، وهكذا. طالما بقول لما، يبقى انا هختار طبعا ايه بالظبط كده؟ هختار الايه كونديشن او الكونديشن ستيتمنت. انا عاوزه اقول له ايه؟ انا عاوزه اقول له لو السكور ايكوال 5، هتغير الشكل الخلفيه وتروح لخلفيه تانية او باك دروب تاني. فنيجي هنا عند الفاريبلز ونخلي هنا السكور، وايكوال كام؟ ايكوال 5. لو ايكوال 5 اللي هيحصل؟ هيروح للنكست باك دروب. وتعالي نعمل كده دبليكيت، ودي مثلا 10، ونعمل كمان دبليكيت، ودي كمان 15. وعاوزة كمان لما يعمل كده يقول لي انت في ليفل كذا. خلاص يبقى هنعمل كده، هنعمل نقول ليفل 2. خلاص لما يوصل للخمسة هيقول ان هو رايح ليفل 2. وده ايه؟ هنا ليفل 3، وده ليفل 4. تمام تمام. خلينا كده نجرب مع بعض. ايه ده مفيش حاجة اتغيرت و... ومفيش حاجة اتقالت. يبقى انا عملت الكود غلط؟ لا انا عملتش الكود غلط، بس على فكرة الكود رن على طول
فاكرين لما قلنا ان الكمبيوتر بيستجيب بسرعة قوي، فالكود ده اترن في اقل من الثانية. فعشان اخليه يرن على طول هعمل ايه؟ بالظبط هختار الفوريفر واحط جواها الكود. خلونا كده نجرب. Level 2. Level 2. Level 3. Level 3. تمام. يبقى احنا عملنا ايه؟ احنا عملنا سكور بيخزن النقط بتاعتي. طب السكور بيزيد امتى؟ السكور بيزيد لما الكورة بتخبط في البادل او في المضرب. وعملنا شوية افكتات، عملنا ان هو يقول ليفل 2 او وكمان يقول جيم اوفر ويعمل كمان ساوند. وبكده نكون خلصنا لعبة البينج بونج. ويا رب تكون استفدتوا وتعرفنا اكتر على البلوكات، واستخدمنا أكتر الأساسيات البرمجة اللي احنا خدناها في السلسلة الأولى. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.